السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم، قناة مهر إرادة على اليوتيوب. أهلا بكم، أهلا وسهلا جماعة الكل، إن شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. نحن تو في بيروحة كما تشوف، موجودين بين أحضان الطبيعة بحذا الشجرات، ما شاء الله هم كبروا. اليوم 12 رمضان موافق ل 12 مارس. قررت باش نبارتاجي معاكم عشوية من العشويات كيفاش نعداها، يعني في شهر رمضان كيفاش نعداها لهنا في بيروحة. هذا كيما ال brelage يتلبس كيما هكا، هذايا باش يهز لنا ال support، باش يهز لنا l'appareil هذيا من خلال الوحدة هذيا. شوية sécurité بالطبيعة، هما يعطوك معاها des lunettes و des gants، ما شاء الله عليهم يعطيهم الصح، فهمتني. هذه الماكينة نتاعنا اللي باش نقصو بها الحشيش. voilà voilà. باهي، هذه تركب كيما هكا البلاصة نتاعها لهنا ما شاء الله بالطريقة هذه. نعملوا لها ضربه باهيه، خلينا نوريكم شوية لهنا. بلاستيك هذه باش تطلع l'essence الفوق. OK، نحطوا starter. ولهنا عندنا في الصفر ولا في ال ralenti ولا في start، نحطوها في start، ننزلوا على هذوما مع بعضهم، نحطوها في start، سايبوا هذه تبقى في start. OK، حطينا تو في starter. اول ما نخدموا تعمل ضربه هكا باش تخدم، نحو starter. OK، بسم الله. déjà يحب يخدم، ها نحو لها starter باش يعمل accélérateur، وبعد نحو للصفر تو نرجعوه لل ralenti. بسم الله. خليني نسكت باش نفهمكم حاجة. بالنسبة لهذه فيها الخيط هذايا بالطبيعة باش ما كي تبدا تقص بيه الحشيش اللي قريب المادة ولا حاجة حديد ولا حاجة بيتون ولا اللي هو الخيط هذايا، باش حتى كي يتقص معناه يضرب في مادة واحد حاجة صلبه يتقص عادي، مش حاجة حديد مثلا disque حديد يتكسر ولا يعمل لنا كارثة، فهمت؟ وهذايا تو نوريكم كيفاش تنزل على ال bouton وتطول فيه ويتبدل، معناها باش تحط فيه واحدة أخرى. إن شاء الله تو نشوفوا مرة أخرى التفاصيل الكل. المهم هذايا ممتاز برشا، عجبتني الفكرة والتكنيك نتاعو، يقص الحشيش بطريقة نظيفة، تو نشوفوها مع بعضنا، فهمتني؟ يتوال كيما هكا، تو نوريك. تنزل على ال bouton هذيا وتشد تكسيه كيما هكا، تعمل هكا يتوال، فهمتني؟ يدور يقص الحشيش ما شاء الله. Très efficace. شفتها؟ لحظة من زمان تبارك الله عليها. هاي دفت. فما حاجة أخرى، معلومة حبيت نفيدكم بها بالنسبة للموتور هذايا متاع Stihl اللي يقص الحشيش. انا dernièrement معناها قصي، او مش dernièrement، عمناول قصيت به الحشيش، فما قتل لي 3 حنوشه صغار. معناتها انت كي تبدا عندك بارتيات كيما هكا تخوف شوية على الحنوش على الصغار، ولا عندك معناها بلاصة تبدا ما تنجمش حتى تخدم فيها، خاطر وقت اللي تسخن الدنيا بالكدا والحشيش هذاك يكبر برشا ويعني ويولي اقوى ويشيح ويولي فيه برشا حشرات ولا ثعابين، خوف. تنجم تستعمل هذا باش تقضي عليها من غير ما تستعمل يديك من بعيد، فهمتني؟ وهذه انا عملاول معناها اكتشفتها بيدي، معناها جيت نخدم وكل شيء قتل لي 3 حنوشه، استربي انا لابس حاجة طويلة وكل شيء، فهمتني؟ هذه من الحاجات بالرسمي الطيارة برشا اللي عجبتني فيه. OK، كما شفتوا اليوم نهار تعدى مزيان برشا، عشويه محلاها في بيروحة. هكا كملت خدمتي اليوم، تو تبقيت تقريبا 5:30. عشوية تعدت ما شاء الله، خدمنا حاجة او موا معناها ما عديناهاش بالفارق. هذا هو معناها اليوم عدى نهار مزيان. تنوريكم ال résultat نتاع نهار اليوم. باهي شوفوا لهنا ساعة نظفت المنظومة، شوفوا البلاصة نتاع عملت الجوري. هذه التوت ما شاء الله، عندنا كعب التوت، اجواء رائعة الحصيل. شوف ما شاء الله وتكبر بسرعه، راهي التوت من اكثر الاشجار اللي تكبر بسرعة كبيرة برشا. هذه يعني الايامات الكل، الايامات هذوما، النهارات هذوما عديتهم لهنا. كما تشوف نظفنا الزيتون، نظفنا الدنيا الكل، عشويه محلاها ما شاء الله، فهمتني. juste بركة حبيت نوريكم normalement الاشجار الكل يكونوا بالطريقة هذه كما تشوفوا. هاي لهنا هذه اكثر طريقه مثاليه انا نشوف باش تنجم تعطي للشجره نتاعك الغذاء وكل شيء، d'accord. وعندنا السرول زاد نظفناها من هنا كما تشوفوا، هذيك زاد كيف كيف ال ficus. عندنا الماء لهنا ما شاء الله، هذه ال bassin تاعنا تو ننظفوه ان شاء الله. وهذا ال réservoir اللي نعبوه presque 1000 إترا، يجينا من الجبل هذاك من العين، مسافة طويلة. وهذه أجواء بيروحة في العشوية. ديما أنا معناها عندي الفكرة متاع إني ما نضيعش الوقت بصراحة، وما نحبش شكون يقول لي والله راني ماشي باش نضيع الوقت. راني ضد تضييع الوقت وما ننصحش به بصراحة، على خاطر فما ناس تبارك الله عليها يعني تستغل الوقت. انا في كما قلت لكم يعني في الليل نخدم في مطعم الفردوس، نستنى هكا شوية وقت، ما نقولش راني باش نرتاح. انا راحتي لهنا، راحتي في الخدمة اللي على راحتي، ما فماش شكون يضغط عليا، ما فماش شكون يعني يزربني وكل شيء. هذه راحة بالنسبة لي انا، ما نخدم في عقلي ونبدا عامل bon كيف وعامل جو. شوف الشجرة هذه محلاها كيفاش، هذه الكرمة الصغرون، هذا عندنا الفول لهنا، هاي الزيتون بدا يقد الكعب ان شاء الله ربي يسهل، فهمتني. انا سقطتهم صغار بالكل، ها كل عام يزيدوا شوي، اكيد جدا فما اللي ماتوا منهم، فما اللي كذا، اما ما عنديش معناها حاجة زربتني معناها في عقلي واحدة واحدة. شوف لهنا ما شاء الله نظفناها، عندنا فيها جو محلاه، كل مرة نخدموا حاجة ان شاء الله. البرامج اللي عندنا لهنا في بيروحة عندنا برشا برامج، فهمتني. واكيد جدا باش نحكي لكم قصة بيروحة هذه، راهي تسميه انا سميتها لها، ان شاء الله تنفهمكم علاش سميتها بيروحة. عامل عليها جو كل شيء، هذايا نخدمو بيدي ونخدمو معنا بطريقتي وبالفن وبالجو. ما انت تعبت نحبس، راهو مش obligé باش نكمل هكا ونبدا نجري ونبدا حريص على الاخر، لا لا، هذه نخليها ديما واحدة واحدة، OK. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جاي. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.